مساء الخير عليكم. سلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. واش راكم؟ سافا؟ أكو بخير؟ واش راكم مع الصحة؟ سلامة، أهلا أهلا، مرحبا مرحبا بكم، مرحبا بتو لي Algériens partout dans le monde. أهلا وسهلا. نفيسة كساسني، سلام، الله يسلمك، نهاركم مبروك نتوما تاني. سافا راكو بخير؟ Salut Nadia, salam Marté. Wissam, bonsoir. Behia Bayou, bonjour. Merci beaucoup. Hasiba, Huria, Ezzo, l'Aslama. Donc, marhaba bikum, ahlan wa sahlan. Marhaba les 58 wilayas. Marhaba bikum kamlin. Alors, s'il vous plaît, partagez un peu le live. Un peu de... Plus de j'aime, plus de cœur pour qu'il se partage le live. Ça va, alhamdoulilah, wantouma wash راكم؟ كتشوفوا واش راهو صاير فيا بهاد النوادر؟ واش راكي؟ سافا تري بيان الحمدلله. Perle d'Orient, salam. Aslama. Frère Samia, salam. Islam, coucou, aslama. Abirou, salam. Lamia Aïd, dans le bureau, je suis en live. Salut Lamia Aïd, aslama. Bon courage, merci Habiba. Ça va, Perle d'Orient, ça va, alhamdoulilah, je me suis reposée. Ça va, الحمد ربي ونشكروه على هاد النعمة، الحمد لله يا ربي. Alors, je tiens à vous remercier يعطيكم الصحة على les plats اللي درتوهم. Vraiment, le plat Hünkar Beyendi, avec le plat à les aubergines, à la viande, et vous avez tous aimé. Donc, franchement, ça fait plaisir, je suis contente. Alhamdulillah ya Rabbi. Donc, اليوم إن شاء الله عندنا. C'est vrai que ما قلت لكمش واش ندير، كواكو قلت من قبل كي كنت في البوس، كي كنت جايه لإسطنبول، قلنا باللي on va faire le prochain live تاعنا on va faire ازمه سلطاس. هاد لا سالاد هادي درتها بليزيور فوا، درتها في لي لايف، درتها فيديو سور يوتيوب. مي هاد الخطره ان شاء الله نوري لكم لا فاصون كيفاش نديروها بور لا كونسيرفي. كوم على بالكم في زمان الشتا لا طوماط الي با اكسترا، الفلفل اوسي. دونك لي تورك يديروها لا بريبار ويديروها في لي بوكو. Et je vais vous montrer la façon de fermer le bocal تاعنا كيفاش ينغلق باش ما يدخلوش الهواء. Et on pourra conserver هاد la salade هادي le plus longtemps possible hors frigo. تسمى في البلاكار ولا تحبوا ديروها في الفريجيدير aussi c'est possible. Donc voilà, ازمه سلطاس. وشنو سي لا سيزونمون تاعها ماشي كيما نديروها ونروحو ناكلوها تمتم. على بالكم فيها القارص وفيها لا طوماط كونسونطري وفيها لو بوافرون كونسونطري كي نروحو ناكلوها. مي هادي نو، هادي خلاف. دونك لا سيزونمون تاعها يتبدل.
et puis aussi راح نديرو تاني ملمن. منمن c'est avec N. منمن voilà. تشكشوكه تاني تاع الترك. نطيبوها وتاني elle est très facile. et puis نجيب نديروها تاني le même principe. نديروها في لي بوكو وتاني on pourra la conserver hors frigo ولا داخل الفريجيدير ولا كيما تحبوا تقعد longtemps. c'est-à-dire que ما تتكونجلاش، ما نديروهاش في كونجيلاتور، نديروها في on peut la conserver hors frigo. Donc برك il y a des astuces نوري لكم كيما قلت لكم كيفاش نغلقوا البلاره تاعنا، البوكال تاعنا كيفاش نغلقوه. il y a une façon. Donc voilà, c'est vrai que je suis un peu en retard خاطر لي تورك يديروا هاد الخدمه هذه في juillet août comme انايا كنت في الجزائر. donc الله غالب الله غالب. voilà. et aussi تاني راح نديرو تاني une salade turque ماشي كونسيرف ناكلوها ان شاء الله le jour même اللي هي فيها هذيك. alors la salade verte كي تكون ديسپونيبل لي كاروت هذوما الحموره، حبه زروديه نورمال، دي سيترون، حبيبه قارص، لا طوماط، الخيار، البصل طري الي تري تري بون. وعندنا تاني وريقات كوم تعرفوا لي تورك يديروه يطيبوه بزاف، يديروه بزاف لي سالاد. الورق هذا تاع البسباس. الوغ كتبت اسمه باش ما ننساش. ديري اوتو هذا هو اسمه. وريقه نعناع. وتاني هذا سي با لو كريسون، سي كتبت اسمه سيميز اوتو. voilà سيميز اوتو. en français ou là en anglais واسمه le purslane. ديروا لو بيان في جوجل تاع هاد الحشيشه هذه، حشيشه سوفاج. elle est très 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 bonne tendre. تنتكل بها بليتيش تاعها، شوفوا بسم الله. يجينا le goût légèrement acide. elle est très très bonne. extra. alors كي ديروا البيانفي تاعو فيه des vitamines extra. vraiment il est très riche en vitamine E. c'est un anti-inflammatoire. شوفوا فيه des vitamines etc. فيه des vitamines كبار. et aussi نسيت ما قلت لكمش aussi هاد لا بلانت شوفوها، هادي ما على باليش ولا كاينه في الجزائر والله اوكين ايدي، انا ما شفتهاش. فوالا هذا سي. alors vous allez être étonné peut-être الاسم تاعو سي الريحان، يعيطوا له ريحان في الترك. alors que qui donne la traduction تاعو j'ai trouvé que c'était le basilic grenin. voilà basilic grenin. تاني هذا très bon pour la digestion, très bon pour oui اختي تاني ما قلتش اسمه. c'est le purslane. c'est ça هذا. ولا قلت اسمه je sais plus. المهم هذا extra. alors pour les insomnies, pour يعني بعيد الشر عليكم اللي عندهم les vertiges, la migraine, il est extra. وعنده واحد لو goût، واحد الريحه ça ressemble un petit peu le basilica ريحته، mais كي ناكلوه il est vraiment parfumé très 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 bon. نوري لكم لا فاصون تاع كيفاش نديرو هاد لا سالاد.
بيان سور بلا ما ننساو لو سوماك، فيها لو سوماك. قالوا لي البارح الناس سي كوا لو سوماك، جي اكسبليكي ا اون دام وقلت لها غدوه ان شاء الله نهضر على لو سوماك. لو سوماك il est c'est des graines le goût تاعهم يجي des graines هامليك لا كولور روي à peu près. راهو يتباع هذا، راهو كاين في بلادنا، كاين في الجزائر. هذا سيل فو بلي شريوه وديروه في كلش، في لي سالاد، في لي سوب، سورتو لي سوب اللي يحبوا القارص، سي تري بون. نديروه ميم في يا ربي مال جامك تورباس لا سوب دو لونتي، في بتي بوا كاسي تاني. سي تري بون، c'est très riche en vitamine C. Et puis, voilà, il a été découvert par les Turcs, les Romains et les Grecs. هدرت عليه déjà. Alors, c'était في وقت الدولة العثمانية حبوا القارص في زمان الصيف وديكوفراو هاد لو سوماك. Voilà, donc حنا نبداو على بركة الله. Bien sûr, Anna, j'ai tout préparé pour gagner du temps. J'ai tout préparé. قطعت الفلفل، رحيت aussi الفلفل، رحيت la tomate. Alors, pour que ça soit التشكتشوكة ولا la salade ازمة سلطاس، partagez le live s'il vous plaît. ما نكسرلكمش راسكم بزاف. شوفوا احسبوا، قلتها من قبل وزدت عاودتها درك، ما شكيتش نعاودها. وإلا حبيتو سي كون vous voulez pour qu'on soit un peu plus nombreux. Alors, et aussi عسلامة لغة الضاد. Aujourd'hui, il n'y a pas de plat. Aujourd'hui, حندير منامن تشكتشوكة تاع الترك اللي هي الفلفل. تشكتشوكة تاع الترك كونسيرف. نوريلكم كيفاش ديروها كونسيرف دون دي بوكو، تتغلق وتقعد شتا كامل ناكلوها. الوغ كي تخصنا عشيوه شي با، تخصنا شويه، يخصنا العشاء ولا نتجبدو بلي ورا نفرغوها في المقله، نديرو لها الله اكبر، نديرو لها شويه بصل ولا شويه ثوم ولا نكسروا عليها حبيبات ولاد الدجاج وحنا تعشينا، تجي تري بون. الوغ نبداو، ما نزيدش نطول عليكم بلوس كو سا. شوفوا الفلفل، بسم الله. شوفوا الفلفل كيش قطعته رقيق، خلطت شويه الاخضر والاحمر، هاوليك راهو مقطع رقيق. داكوغ، جو سي با إلا راكم تشوفوا نورمالمون لقينا راكو بعد، بصح معليش نخليكم هكذا. اتوندي، فوالا. الوغ هنا شوفوا، هنا راني حندير اون بوتيت كونتيتي، انا حنزيد ندير هاد التشكتشوكه هادي. هنا راهم عندي 2 كيلو تاع الفلفل، تحبوا ديروها غير بالاحمر سي بوسيبل، غير بالاخضر جو فو ديكونساي، او موان ان ميلانج. فوالا الاحمر، الفلفل الاحمر بنين. دونك فوالا هنا راهم عندي 2 كيلو. واش ندير الزيت، شوفوا باسكو راهي عندي كوميم كونتيتي، راني درت كاس زيت في هاد لا كونتيتي. فوالا، ومن بعد كي طيب نزيد لها شويه زيت الزيتون. تحبوا طيبوها غير بزيت الزيتون، انا نشح على زيت الزيتون باسكو عزيزه عليا. بارفي تيتي، تري بيان.
دونك فوالا نحطها فوق النار، نحطها فوق النار ما فيها والو، لا ملح لا غير دوتو. هاييك je mélange un peu. نغطيها et de temps en temps on va remuer. سامحوني دقيقة برك. فوالا et de temps en temps نحركوها. الوغ هنا واش عندي كي نديرو باغ اكزومبل كيلو فلفل، 1 كيلو تاع الفلفل كسا في لا سالاد ولا هنا في التشكشوكه، نديرو 2 كيلو دو طوماط ولا 2 كيلو ودمي دو طوماط. دونك فوالا هنا كما راني دايره 2 كيلو تاع الفلفل. هاي ليك لا طوماط غسلتها ورحيتها. فوالا هاي ليك غسلتها ورحيتها في الميكسور في الغوبو. فوالا دونك هنا نقعدو نحركو فيه الفلفل حتى وين يدبل، حتى وين خلاص يدبل تري بيان. نديرلو الملح طندي نقرا شويه، نديرلو الملح ونرميلو لا طوماط. هادي لا سلامه ديرها في الزيار. اختي لو غران بونجور ماريا بوسيها. Boussiha, tu l'embrasses très très fort. Donc voilà. Alors هاد لا طوماط نخليوها من بعد حتى كي يدبل لنا الفلفل. داكوغ. انا هنا واش درت الصباح الصباح جويه ل 11 12 الفلفل الاحمر. شوفوا راهو قطر تري بيان. شوفوا الفلفل الاحمر والاخضر كم على بالكم كي نرحيوه يطلق لنا الماء. انا قطرته تري تري بيان. هاوليك درت بلوس الاحمر كو الاخضر. دونك فوالا نجوزو ديريكتومون اون فا بريباري لا سالاد ديالنا. راكو تشوفوا ولا نزيد نحبطكم شويه؟ نحي لي ميساج نشوفوا واش راكو تشوفوا. يعني نورمالمون صافا ولا تزيدوا تحبطوا شويه خير. فوالا تري بيان بارفي. الوغ لا سالاد هادي نفرغوا الفلفل هذاك اللي درناه. اللي رحيناه في الغوبو. هنا كيف راهم عندي 2 كيلو. faut faire attention برك faut pas toucher الفلفل بيدينا. دونك فوالا il faut pas toucher باش ما يقراش. دونك واش نزيدو؟ انا ندير لا موتي تاع هاد لا طوماط. نجيب طاس باش نرفد. je vais pas m'amuser بلا لوش. ندير اكزاكتومون كيما يديرو التراك. هما يرفدو بهادي ويفرغوا. الوغ ما ننساوش الفلفل. انا نطيبو فيه. بسم الله. ندير لا موتيي. باقي لا هادي صغيره. زوج
سي بون. نزيد شويه بك. تري بيان. فوالا راني درت النص ديالها. فوالا جو ميلونج هذاك الفلفل مع لا طوماط. Je vous assure que هاد لا سالاد هادي vous allez l'adorer. تقعد يعني ça dure longtemps. وهنا لي تورك ياكلوها même في لو بوتي ديجوني. قلت لكم حنا on évite d'acheter la tomate en hiver. Déjà elle est chère et puis elle est pas bonne. Voilà. واش نزيدو المعدنوس. هنايا عندي ربطه كبيره قطعتها فينمون. نخلي شويه لا سالاد تاع من بعد. هايليك نزيد المعدنوس نقدروا نرحيوه بصح انا جو تروف كو المعدنوس كي نرحيوه il perd le goût. كي نرحيوه non c'est pas ça. je préfère هكذا نقطع فينمون c'est mieux. alors هنا في 2 كيلو فلفل ونقولوا 4 كيلو دو طوماط. نتوما تقدروا تنقصوا ديروا دي بيتيت كونتيتي يا اوكان بروبليم. ديروا كيلو فلفل ولا رطل فلفل. شوفوا ديروا دي بيتيت كونتيتي وشوفوا. هنا الثوم 2 ريسان كبار ونص هانيك راهم مرحيين. Voilà. Qu'est-ce qu'on va rajouter? On va rajouter زيت. Il a de préférence زيت زيتون. أنا ندير شوية زيت زيتون وزيت سونغو. هاد لا كونتيتي راني درت كاس. نتوما عندكم هي ميزانكم. بون زيت الزيتون نخليها من بعد. واش نزيدو الخل لو فينيغر. ازمه سلطه كي درتها لكم في لي لايف وفي يوتيوب نديرها بالقارص مي تاع الكونسيرف لازم الخل. دونك فوالا درت كاس خل ماشي معمر. واللي ما يحبش الخل ما يديرش بزاف ينقص. ما جام هذيك لاسيديتي جادور. وما تجيش مخلخله هاد لا كونتيتي ما تجيناش مخلخله. الوغ واش نزيدو لو سوماك بلوس الملح. لو سوماك سي فاكولتاتيف اللي عنده يدير. بسم الله غرفه ونص وندوق. لو سوماك ندير مغرفه تاع العشاء معمره. شوفوا je mélange نخلط très bien ومن بعد ندوق على الملح. الوغ تقدروا ديروها شويه حريوره. انا درت لها الفلفل الاحمر بون حلو ولا الخضر مخلط. نحرك الفلفل ما ننساوهش دوك بالخف يبان. سي كوا لو سوماك. لو سوماك راني هذا وين هدرت عليه enfin un petit moment من قبل صح معليش جو ريبيت. لو سوماك سي دي غرين سيتروني enfin يجي قويرص. très bon pour la santé. هاوليك طرف الفلفل ماشي ملحي مليح نحيوه. très bon pour la santé. فيه دي فيتامين فيه بزاف فايده منفعه كبيره البنادم. ديكوفراوه لي تورك لي غريك اي لي رومان في وقت الدوله العثمانيه. ça date de très longtemps. بسم الله. ليجيرمون حريوره وتعجبني روحي كي ما نزيدش الملح.
déjà ce qu'il faut. Extra. Oui, là, de la même quantité que moi. Vous allez voir le résultat. Voilà. هذا هو الخليط ديالنا. ما نسيناو ما جاتش قويرصه ولكن نزيد لها شويه تاع الخل. فوالا ونزيد لها على فان زيت الزيتون تاع ماما مفيده الله يذكرها بالخير، ربي يحفظها ويشافيها ويطول عمرها ان شاء الله. الزيت هي اللي عطاتها لي ام ايمن عبد الرزاق الله يذكرها بالخير. فوالا alors on a fini. دوكا ندوزو l'étape la plus importante. la plus importante دقيقه باش نطلع الفلفل. شوفوا راهو بدا يدبال، دوك ندير له الملح باش يزيد يدبال باسكو نشف لي شويه او موان الملح يطلق الماء. الوغ نديرو مغرفه ونص تاع العشاء وندوق من بعد. الوغ عجوزتي كل ما تهضر معايا مازال ما درتيش منامان، مازال ما درتيش لا سالاد، مازال. الله غالب الله غالب، هذا وين كتب ربي. دونك انا نجيب واحد صغير. شوفوا دي بوكو اوردينير، يكونوا عندكم دي بوكو تاع الزجاج. وشنو قبل ما ديروا لداخل التكتوكه ولا لا سالاد، شوفوا كيفاش تواسيو. تحكموا الغطاء لو كوفيرك، vous appuyez. حنا كيش نغلقوا en général نحكموا الغطاء et on ferme comme ça. نغلقوا normal parce que si on fait de l'autre côté ما يتغلقش. كاين un seul sens. حنا كيش نديرو باش تولي باش لا سالاد سكي يا دودون يقعد كونسيرف ما يدخلش الهواء et tout. on prend الغطاء on appuie اسمعوا voilà on appuie هكذا وندورو on appuie le sens contraire ومن بعد نزيرو voilà comme ça كي نروحو نحلوها. شتو كي نشروها من السوبرات et tout des fois difficilement باش نحلو وكي نحلو دير طق voyez donc c'est هكذا. انا هذه ما نقدرش نحلها من بعد. الا كان كاش واحد معايا عنده القوه يحلها، سينو ندخل لها الموس ابان منا، ندخل لها شويه هواء هوب ونحلها. دونك فوالا جو في فو مونطري ان شاء الله خير راكو تشوفوا. جي لامبرسيون ما راكوش تشوفوا مليح ولا راكو بعاد ولا جو نسي با. نو سافا سافا بسم الله. شوفوا نعمرو حتى الفم بيان. faut bien remplir. voilà شوفوا كاش دار طق et après on serre bien. voilà ومن بعد نحطوها هكذا نخلوها هكذا pendant 15 jours 15 يوم. تحبوا تخلوها هك 15 jours تقدروا من بعد تحلوا وتاكلوا hors frigo. وإلا عندكم un grand frigo تحبوا تستفوهم داخل الفريجيدير aussi c'est possible mais vous pouvez les laisser comme ça hors frigo ما تاخذهم حتى بومبا à condition il faut bien fermer. هذا ما كان donc très bien اختيتي merci. donc voilà هاولي كيفاش نديرو. وهاد لا سالاد هادي شحال عليه بون،
شحال elle est bonne. علاه هو اسمها salata esmessi. Pourquoi? C'est quoi le nom esmessi? Esmessi, c'est la salade écrasée. Voilà. Esmessi, c'est écrasé. Donc voilà. أنا bien sûr مانيش راح ندير مانيش راح نعمرهم كاملين. شوفوا voilà شفتوا ومن بعد je sers bien voilà ونقلبها. Vous voyez? Et aussi نزيد نقول لكم ثاني حاجه astuce. il faut pas يقيسهم الضوء. من بعد انا نحطهم dans un endroit نحطهم في un placard هكذا. نحط سربيته ولا ان بلاطو ولا نحطهم وبلا ما نغطيهم. وإلا خليتوهم فوق البوتاجي ولا حاجه il faut les couvrir. il faut pas يقيسهم الضوء. هذا ما كان. alors نزيد نعمر هذه و لو ريست من بعد باسكو لو كان درنا بلالوش نصو كامل اللي يروح في هذه درت لها شويه بزياده. سامحوني ما رانيش نقرا. voilà et je ferme bien. voilà il faut برك تتعلموا برك هاد لاستوس كيفاش تغلقوا. حكموا الغطاء لو سونس كونترير حتى وين يدير طق. après vous serrez. voilà باسكو لو كان ما نغلقوش مليح نون سولمون ما تشدناش لونطون تفسد. اي اوسي كي نقلبوها هكذا يخرج تبدا تسيل. الوغ انا افون قبل ما نسيي نشوف الا راهو مليح باسكو الغطاء الا ما كانش مليح ما يديرناش هاد العفسه طق. شوفوا voyez en بعد on serre. allez نزيد هذه نزيد هذه et je vais me servir un verre de thé. ما نديرش كي لا ديرنيير فوا صرا فيا العجب لايف كامل ما شربتش لا تاي ومن بعد او لا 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 voilà comme ça et on serre. voilà هادو نكملوها من بعد داكوغ بور غانيي دو طون. نكمل هذه من بعد. حلو الطاقه كومونس ا فير شو. فوالا entre temps نطلع الفلفل. فوالا هاو بدا يدبال تري بيان. نزيد نخليه انكور ونرميلو لا طوماط. voilà et je prends maintenant une terrine parce que les Turcs la salade تاعهم même كي نروحو en resto mis à part هاد les salades. attendez je vais servir un petit peu هنايا. mis à part les salades هادوما écrasées même les restaurants يسربيو لنا la salade dans des bols كبار. voilà alors هاد la salade هادي je pense que ما كاش اللي ما يحبهاش. elle est très bonne très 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 bonne.
هنا نزيد لها une tranche de citron, tranche تاع القارص. وهيليك لا سالاد ديالنا. فوالا دوكا ندورو لا سالاد هادي. او مون ديو كاسكال اي بون. نحكمو لا سالاد فيرت رانيا روز عسلامة سلام. فوالا نزيدو نكملو هاد زوج وريقات اللي قعدو. الوغ لا ديرنيير فوا انا كون جي انفيتي لي تورك جيراني تخلعوا في لا سالاد. حنا كيش نديروهاش هكذا كيما هما دون اون تيري، نديروها الله الله لا سالاد فيرت وداك البيتراف. جات هذاك الله يبارك on dirait جنينه. C'était très joli le betterave كاش مستف، les carottes râpées aussi. C'était vraiment joli. Ils ont vraiment adoré. Même حنا les salades تاعنا و les hors d'œuvre تاعنا y a rien à dire. Voilà. نزيدو هذا اللي قلت لكم عليه واسمو شاك فوا ننسى اسمو، ديري اوتو ورق تاع البسباس. هذا تاني الي تري بون. بصح في بلادنا ما يبيعوهش وحدو، بصح هاو جاي وقت البسباس. الخضار كي تشريو البسباس يروح يقطع لكم الورق، قولوا له حبس حبس حبس. سي تري بون هذاك الورق هذاك. ديروه بالياغورت ناتور، الثوم والجوز. سي اكسيلون، سي اون تري بون سالاد. الوغ النعناع كوم على بالكم لو كان نديرو لي تيج يطلقوا لنا المراره. الوغ دوكو نحيو غير لي فوي وما نقطعوهمش، نرميوهم كيما راهم. راني ندير لكم اكزاكتومون كيما يديروا لي تورك. نتوما تحبوا تقطعوهم قطعوهم. سي دي بتيت فوي اون بو لي مانجي كوم سا. فوالا. نزيدو كميشه تاع البصل. هما البصل تاعهم يلي تري تري فان، بصل طري. Et c'est pas obligé de couper finement. Voilà. Voilà. هكذا باش تشوفوا très bien. الوغ نطلع الفلفل. فوالا. شوفوا ماشي لازم تولي لنا اون بيغي، ليسونسيال يطيب. هذا ما كان دقيقه دوك نجي نوري لكم. شوفوا تري بيان. الوغ دوكا واش ندير؟ دقيقه لا سالاد هذه نديرو لها بوز. دوكا ندير لا طوماط. بسم الله. لا طوماط ملحيه هذا زوج وثلاثه. فوالا نخلط تري بيان ونخليها تغلي ابوبري اون دمي اور. وهي راهي تبقبق ويكمل هذاك الفلفل يطيب مع لا طوماط. فوالا. الوغ واش نزيدو حبيبات خيار. انا هنا راني مقطعتهم شويه كبار. خيار. ونزيدو une carotte râpée.
مع alors deux carottes. La carotte هذه وهاد الحمراء aussi elle est très très bonne. Oui la ma cache, ben c'est pas grave. شوفوا لو بازيليك غرونا هذا يدخلوا سيل فو بلي ادخلوا شوفوا على بالكم انا كي عرفت الفايده تاعو فريمون en plus il est bon il est bon il est bon شوفوا هما تراك هكذا يديروا لي كاروت ما يكسروش راسهم ومن بعد يخلطوا كلش. Alors, واش رانا اليوم السبت peut-être demain ندير لكم لو غاتو هذاك اللي قلت لكم عليه يعيطوا له كرابيه لا بات تاع غريبيه à peu près très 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 bon farci بلي بوم والجوز والقرفه. demain inchallah il a كتب ربي parce que normalement il a حب ربي lundi. Je vais contacter كاين deux abonnés راهم هنا في اسطنبول ils m'ont contacté حبوا يشوفوني وما انا حبيت نشوفهم. alors قلت لهم برومي ان شاء الله بربي نتلاقاو نروح نشوفهم. نزيدو une tomate جاتنا انترين plein de vitamines. شوفوا الريحان لو بازيليك غرونا شوفوا il est tendre بسم الله. très bon parfumé excellent بزاف بنين. alors voilà نقطعو جوست اون دو باسكو الورق كبار لو كان جاو صغار نخليهم هكذاك. مازال كاين حاجه تاني نسيتها الوغ انا خالتي اللي قالت لي الاسم تاع لو كورسلان. سي ما طونت كي ما دوني اسمو قالت لي في الجزائر يعيطوا له رجيله drôle de nom هذا. alors c'est pas le cresson hein. هذا تاني او مون ديو الفايده تاعو يا ناس هذا يغيد يتقطع بالموس والله. شوفوا والله العظيم غير يغيد تالمون كيلي alors les tiges aussi hein. حنا هذا ناكلوه مع الصباح. alors l'assaisonnement من بعد كي يقرب يخلص لو لايف ندير لها باش ما تدبالش. توت فاصون على بالكم واحد الريحه راهي تطلع انكرويابل تاع لاموند تاع البازيليك تاع فريمون اون تري بون سالاد. هاد لا سالاد ما تعزوش عليها ديروها باسكو لي تري بون. دونك فوالا ندير لو سماك بيان évidemment وكيفاه نزيدو
filet d'huile. انا ما نديرلهاش كامل الزيت دايوغ. مي سي اون فو ان فيلي دويل وعصره قارص. ندير لها ببخي ان سيترون معصور. لو سيترون نديرو من بعد بور كو اي لو سيل بيان سور. الملح تاني ما نساوهش. Voilà, hey, la salade dienne, très riche et très bonne, très riche les vitamines والحاجات المليحه للصحه. alors هادو اللي قلت لكم عليهم كامل ديروا votre propre recherche وشوفوا الفايده ديالهم. c'est excellent. Moi je vais me servir un verre de thé. ونكملوا la suite. نطلعوا التشكشوكه. شوفوا الوغ حتى وين طيب بيان تتنحى لنا هاد الرغوه هادي كامل اي تو سا تشرب شويه باش نطفيو لها الفرنو. الوغ هادي باغ كونطخ ما دقتهاش على الملح. بسم الله. شويه حريوره légèrement, pas beaucoup. Voilà, un moment très rapide et je serai à vous. voilà le temps اللي طيب لنا التكتوكه نقليو لها شويه النار باش ما نطاوش. الله يسلمكم. ميرسي بوكو. الله يسلمكم. شكرا. La recette s'il vous plaît. Quelle recette? Pour Khet Fetiha. Quelle recette madame? Donne 3 recettes. Alors مريم داود حتى بنزيها. بونجور بونجور. عسلامة مرحبا. يسلمك نفيسة. ميرسي. هدى سالو. يسلمك اختيتي. ميرسي. سي رتيبة تا كوزين. رانيا روز. عسلامة العزيزة. واش راكي؟ سافا راكو بخير؟ تو الموند فا بيان؟
الوغ هادي وهرانيه وعسلامه ومرحبا بناس وهراني. قولي لي هذاك لاتاي كي درتيه. سي ترو مينيون هضرتكم حلوه. لاتاي يا العزيزه راهو في يوتيوب، راهو في قناتي تاع يوتيوب لي سافور دو لا تركيا افيك نزيهه. راكي تصيبي الوصفه تعرفي ديتايي مي معليش دوك نقول لك يا اوكان بروبليم، ما رانيش مشغوله دوك نقول لك على غوسيت تاع لو تي اوكان بروبليم. الزول نزيهه تيتي لا روز. الزول عسلامه. حوريه très bien. Alors Huria قالت لي tous les feuilles que vous avez mis il y a à la Kabylie. Il y en a à la Kabylie. Très bien. Très bien. Je peux manger avec ma grand-mère. Très bien. ربي يشدها لك، ربي يطول عمرها ان شاء الله. كنزة bonjour de Montréal. كنزة تواتي. نجمة ديري لنا اليوفكا التركية. Alors, اليوفكا التركية نقدر نعطيكم لا غوسيت، نقدر نبوبليي لكم لا غوسيت، بصح pour la faire c'est impossible parce qu'il faut avoir الجهد، il faut avoir une table très solide كيما اليوفكا التركية راكي تقولي سي لا بات تاع بقلاوة. ان شاء الله quand j'aurai l'itsa une table plus grande et une table ماشي هكذا en verre، ان شاء الله j'aurai une table en bois. وإلا كتب ربي و جي ديميناجي رحت لأنقرة ان شاء الله. هاد لي طابل هادوما الشيعة زين كيما يقولوا، كيما يقول بابا الله يذكرو بالخير. راني بابا يقول الشيعة قمح والبنة ملح. voyez bon ça n'a rien à voir mais حاجة شابة c'est beau, c'est des tables شبان et tout ça تاع الزجاج et tout mais الصحة ما كاين والو. chaque fois وزط et puis نخاف تطيح ثقيلة بزاف et tout donc je peux pas ما نقدرش ندير بالحلال باسكو هما لازم داك الحلال الرقيق دايوغ جوني وريته لكم ديجا. هاوليك عندي لو غران اي لو بوتي. هامليك شوفوا شحال رقيق. الوغ نحلو به ومن بعد ندخلو لاباط فيه. انا هذا في انقره وين كنت في جافي ليتساع دونك كنت نخدم به الحلال ندخلو لاباط فيه، ندورو لاباط فيه ونحلو به بلاباط ولاباط تكبر. سي افيك سا كون ترافاي كون في لا يوفكا. فوالا ان شاء الله هذيك لو طون ولا ميده ولا هذوك الميد ميده تاع الحطب اوسي نخدمو بها اليز، نربعو في القاعه ونديرو. Bonjour mes chers, bien. Voilà. Encore القريوش تاعنا نقدروا نديروه في ماشين، في ماشين الرشطه نقدروا. هذه نو لاباط تاع البقلاوه تاعهم ماشي كي لاباط تاع ماشي كيما لاباط تاعنا حنا. البقلاوه تاعنا نواسيو لاباط نوجدو لاباط اي تو سا كواكو تاعهم ميم تاعنا سي تاعهم. دونك من بعد نحلو دي بودان ومن بعد الوجه الاخراني نسيو تكون لاباط تكون لو بلو لارج بوسيبل باش ما تبانش ما يبانوش دي بودان. نحلوها لو بلو لارج بوسيبل. هذيك وي هذيك نقدروا نديروها في لا ماشين تاع الرشطه مي البقلاوه تاعهم سي امبوسيبل. on peut pas on pourra jamais.
الوغ لقات لي لا روسيت تاع لاتاي. شوفي مدام، شوفي اختي العزيزه، دوك نوري لك. هاوليك البقرات داكوغ. كاين التحتاني وكاين الفوقاني، بلوتو كاين الفوقاني وكاين التحتاني. دونك هنا نديرو الماء، نعمروه بالماء لو ماكس، نعمروه كي يغلي لنا الماء. واش نديرو؟ الوغ خليه هنا باش كوم سا جو في بيان اكسبليكي. كي يغلي لنا الماء هنا في هاد الصغيور هذا اللي يجي من الفوق نديرو لاتاي، لو تي ترك، لو تي تاع الترك، لاتاي تاع الترك، لو تي ترك اللي هو لو تي نوار. نديرو لاتاي لداخل ابوبخي 4 مغارف تاع العشاء معمرين ولا 5. نديرو لاتاي مور ما يغلي الماء نديرو هذا هنا نعمروه بالماء، enfin نخليو ابوبخي واحد 5 سنتيمتر هكذا، نخليو 2 دوا هكذا، 2 دوا نعمروه بالماء. وهنا نزيدو تاني الماء باسكو اون اورا بوزوان، ونخليوه هكذا البقراج الصغير فوق البقراج الكبير ابتي فو، نخليوه فوق النار هاديه، ويقعد يغلي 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 ابتي فو، ماشي يغلي مي يقعد دافي. ومن بعد كيفاش نديرو؟ اللي يحبو قاصح يدير بزاف لو كونسونطري، هذا سي لو كونسونطري داكوغ. دونك هذا سي لو كونسونطري وهذا الماء. اللي يحبو قاطع يدير هذا لاتاي يدير بزاف وشويه ماء، واللي يحبو خفيف ليجي يدير شويه هذا وبزاف الماء. دونك il faut remuer hein, de temps en temps il faut remuer التشكشوكه هكذا نحركوها شويه. فوالا. ونديرو السكر في الكاس ديالنا، اللي يحبوا حلو نديرو السكر في الكاس. هذا هو لو تي ترك، ساهل ماهل. il est très facile و très bon ومليح لصحة بنادم، et c'est très bon pour la digestion. هنا الاتراك ياكلوا يشربوا لاتاي، donc c'est très très bon. فوالا هذا هو شحال سي بون. الوغ من بعد نديرو في لاصالات تاعنا قلت لكم شويه ملح والقارص، ان فيلي دويل، الوغ كو انا ما نديرلهاش كامل الزيت، ميم مون ماري يحبها بلا زيت. ونديرو لها دبس الرمان، سي امبورطون كوميم، راهو يتباع في الجزائر، وإلا ما كاش با سي با غراف تتكل اوسي. فوالا. دونك هذا هو لو تي ترك ساهل، وانا جو بو با مون باسي، انا والفتو لو كان ما نشربوش راسي يوجعني. و اعطينا افكار للمولد حيث نبعث لجارتي. ان شاء الله هاني ان شاء الله نديرو لايف. بصح انا المولد نقول لكم الصح، انا ما نديرش لي بلات تاعهم، ندير ديالنا شخشوخه ولا بورش تا ما عنديش، ما جبتش معايا من الجزائر. كواكو قالوا لي راه يتباع هنا. très bien Gigi Bougie, parfait. Et ben voilà, هاني قلت لكم على لو تي. نو بدون نعناع، لا حنا لو تي فيغ تاعنا اللي نديرو له النعناع، هما لو تي تاعهم يجي هكذا. وبزاف الناس اللي يزون با ايمي. انا ناديه اختي جو سي با سي الي افيك نو كي جات يا 2 ans عندي، قالت لي نو ميم انا كنت نشربو قبل ما نجي نسكن هنا، كنت نشربو في الجزائر، كنت نشربو انا با ايمي. قالت لي بون سي بون في زمان الشتا هكداك سخون اي تو، مي نو قالت لي سون بلوس لاتاي تاعنا سي لو ميور. وانا يعجبني باسكو هكذا مع الماكله، مع ماشي كيما لاتاي تاعنا لازم له سهره ولازم له حويجه معاه.
ولازم له autrement la taille تاعنا aussi. Oh là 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 ريحته تضرب منين. أم البنين نجمع comment on a ماف طلع لي الميساج ماشي نتيا اللي جيتي في صباح الشروق مع لطفي. أم البنين أنا هي بالذات والصفات. وي سي موا أنا هي. روز دي سابل. وعلاه j'arrive pas à te liker. Pourquoi? غير الخير. C'est vrai hein, je vois aucun. Ah Amine, dès que je vois un like, Rabia la top, Salam, je travaille et j'ai pas pu m'empêcher. J'ai pas pu m'empêcher de jeter un coup d'œil. Merci Rabia, Allah يعيشك, merci beaucoup. لغة الضاد, السلامة. واش يديروا في المولد؟ ولا غنقول لكم حاجة غير دو سبيسيال. يقراو قرآن. يديروا هذوك لي تروك سكري تاعهم حلوة المغرفة يديروا مي سينون نو rien d'extra hein. rien d'extra ماشي كيما حنا كامل. Oui Perle d'Orient, tout à fait. Oui. Ah ben c'est comme ça hein, il faut aimer. Titi la Rose, moi aussi, gâteau délice, mauvaise connexion. ماشي من عندي أنا عندي راهي إكسترا. أنا عندي والله راهي إكسترا. Moi aussi, je préfère. Il est monté le message. Le thé à la menthe. Et voilà, c'est des goûts. مي هذا نقول لكم حاجة. هذا يتشرب. يسلمك رتيبة العزيزة. ميرسي حبيبة. رتيبة بنت عمتي يا رانيا غوز. ولا لا c'est pas toi. Je pense que c'est toi. قبيل قلت لي je suis ta cousine. Comme Sarah, elle a raison. لا c'est des goûts. Le thé تاعنا il est extra. بصح انا ما نقدرش نشرب لو تي تاعنا هكذا في وسط الماكله اي تو سا. اي بوي لو تي ديالنا لو تي فير ما يتنشربش سون سكر. البنه تاعو سكري. انا ما نحبش حاجه حلوه جو ديتيست. الوغ لا قهوه لا تي هادو كامل نشربهم بلا سكر. مي ما يتنشربش سون سكر. il faut qu'il soit légèrement sucré. Il y a lequel légèrement sucré. Mais par contre, le thé تاعهم يتنشرب sans sucre. Il est léger, c'est bon pour la digestion. ينتكل مع البوراك, c'est très bon. مع bon أنا وليت بحسب راني تركية. Le petit déjeuner حنا c'est sacré. ولازم ناكل سالي مع الصباح, la salade, etc. Bon, الشكشوكة تاعنا مبقالهاش بزاف. جات كيما يحب الخنطر. Très bien. نزيدو لها شوية برك et c'est bon. Salam Naziha, tu es magnifique, c'est votre gentillesse qui nous... Merci beaucoup. Alors c'est Naziha. Hawidesh, c'est ça? Hawidesh. Allah يسلمك اختي العزيزة, merci beaucoup. Caroline Maya, mais je le prends sans sucre. Vous prenez sans sucre quoi? Le thé vert تاعنا. Allah يسلمكم, merci beaucoup. Ah désolé Sadouk, désolé. Hassina, bonsoir Naziha. Allah يسلمك اختي العزيزة, merci. Allah يسلمكم. C'est moi. Ah, Rania Rose, c'est pas ma cousine. C'est moi.
يعطيك الربح واش نقول لك. سي ما كوزين. اليامات يا رتيبه اليامات. نجمه comment on appelle la poêle kuymak en Turquie. Comment on appelle la poêle والله ما على بالي والله je sais pas. هذيك اللي عندها زوج يدين je sais pas والله je sais pas. على بالي اسمها راه تحت لساني مي Rose des Sables, merci beaucoup. Zahra Ben Safi, Allah yisselmek. Enfin, un plaisir de vous voir. Merci beaucoup, Gâteau délice. صبيحة يعطيك الصحة الله يسلمك يعطينا الصحة كاملين إن شاء الله. نجبان est-ce que tu as mis dans le tchouka j'ai pas compris. Ah tchouka بو عليا منامان. J'ai mis que les poivrons plus de poivrons rouges que des poivrons verts. الفلفل الأحمر أكثر من الفلفل الأخضر. درت له شويه زيت وخليته يتقلى ونحرك دو طون ان طون حتى وين دبال. alors 1 kg de poivrons pour 2 kg de tomates. 1 kg de poivrons pour 2 kg de tomates. وكي يدبال نشوفوه يدبال شويه نديروا له الماء باردون نديروا له الملح بادو كاش كامل الماء نديروا له الملح ومن بعد اون غوت على فو با يجينا مسوسه ما تجيش بنينه. ومن بعد نرميو لا طوماط ملحيه. لا طوماط بها بقشرها مغسوله برك نرحيوها في الغوبو اي 1 كيلو بور 2 كيلو دو طوماط ونخليوها نرميوها مع لي بوافرون ونخليوها تبقبق ا فو فيف ماشي فو دو. فوالا راهي طابت. انا نطفي الفورنو ونجيبها لهنا. ونجيب لي بوكو. الوغ نردكم هنا باش تشوفوا كيفاش قولوا لي راكم تشوفوا. نو راكم تشوفوا بالطبع. اتوندي دونك جو في فو مونطري بالطبع كيفاش جات. faut تشوفوها لا تيكستور تاعها. شوفوا ما كاش تشوفوا. فوالا شوف شفتوا. تحبوا ديروها بزيت الزيتون يا حسراه مع زيت الزيتون تاعنا الي تري بون. دونك واش نقول لكم كيفاش تجي اكسترا. انا زيت الزيتون نشح عليها. Donc voilà. On voit bien, très bien, parfait. Alors, les bocaux, ثاني كالعادة هكذا سخونة كيما راهي سخونة نحطوها في لي بوكو اي انفيرم. بون نقدر نخليها والله اللي فرغت بها من قبل. هذه لا نقدروا هذه جو في جوست لا رانسي باسكو فيها الثوم والخل. كاسكو جالي دير نقدروا نخليوها تبرد شويه كالكو مينوت. مي انا باش ما نطولش عليكم. Alors, كيما قلت لكم la même chose comme on fait ça. وإلا دار هاد الحس سي كو الغلاق تاعنا il est très bien. الغلاق تاعنا مليح. بسم الله. شوفوا شوفوا
فوالا ومن بعد جو سيغ. شوفوا باش ما يجيناش هاد لو فيد، حنا باش نربحوا البلاور نعمرو او ماكسيموم. انا ما عمرتهاش بزاف. شوفوا كي نقلبوها فوايي. انا نحطها من هاد الجهه نسييو توجور. فوالا نقولكم حاجه، فوزالي با ريغريتي لو كان ديروا هاد التكتوكه هادي والله. فريمون اون بلوس ماشي كونجلي. اش درت؟ ما فهمتش كيفاش صوتات المرقه لهنا. فوالا ماشي كونجلي تسمى تقعد. فوالا شوفوا نعمر او ماكسيموم. ولا ايما سخونه. فوالا فوالا شتو الحس اللي دير اون بعد اون سيغ. فوالا اي اون في سا. شوفوا هذه كي عمرتها للفوق ما درناش لو فيد. ولا سي ترو شو. فوالا نزيد معاكم هذه اي سي بون. بون انا الغطاوات كامل سيتهم كامل على بالي لي يغلقوا. كنت ندير قدامكم سي جوست باش نتوما تشوفوا. شوفوا فوالا. الوغ ندورو سونس كونترير ونعبزو حتى وين يدير لنا طق. ابري اون فيرم اي اون سيغ. فوايي فوالا. فوالا دونك انا هادي ولا نزيدو بلي ورا. الي نزيدو بلي ورا. ما قعدش بزاف، قعد لي شويه. سي كوميم قيس بلي ورا اخرى. هادو مال العشيه نوريهم لعجوزتي. فاي تري كونطونط. فوالا شوفوا اي اون سيغ. فوالا باسكو لو كان ما يديرش هذاك الطق ما يتنغلقش مليح الغطا وتسيل. ما نقدروش نخلوها هكذا. فوالا هنا قعدت لي قيس بلي ورا. من بعد نحطها. باغ كونطخ هنا نسيت ما درتش المعدنوس ولا درت في لا سالاد. جو مراكل بلو. الي ميم الا درت جو راجوت. جو بونس با كو جي مي المعدنوس. الوغ هادي او مومون وين نروحو ناكلوها ندير لها لو سيترون. راني نهضر ونعاود. لو سيترون الملح ودبس الرمان. فوالا دبس الرمان مام الا درتو دركا ما عنده حاجه. يجينا هذاك لو غو ليجيرمون سكري et c'est très bon. فوالا الوغ هادو هما الاطباق تاعنا تاع اليوم. انا وريت لكم كيفاش ديروا تكتوكه تاع الترك ملمن ديروها كونسيرف. الوغ هادي ابارتير دو تقعد celui qui veut consommer تكتوكه ولا
celui qui veut consommer tchouktchouka ou là il veut consommer la salade يدير يخليها 15 جور هكذا كيما تحبوا في الفريجيدير ولا اور فريغو سي كوم فو فولي. خليوها 15 جور وهي هكذا مقلوبه ومن بعد حلوا البوكال ديالكم. الا ما قدرتوش حلوه هكذا دخلوا شويه الموس بور كو يدخل الهواء ومن بعد يجيكم ساهل. حلوه يدير طق فوايي. دونك هذه هو هذه لاستوس تاع التشكشوكا ولا سالاد كونسيرف تاع الترك. دونك فوالا. ويلا عينكم ما تحلوهمش على 15 يوم خليوهم هكذا يا اوكان بروبليم. يقعدوا 3 موا 4 موا 5 موا 6 موا 8 موا حتى يجي الصيف فوالا. هذا هو لو لايف ديالنا. سيتي انا درت طيبت انا عندي عشاتي سي بور ساك ما درتش لايف تاع ماكله اليوم. انا عندي درت لا بروشين فوا نديرها لكم صعيبه لك نديرها يوتيوب. درت لوبيه التفصاص في الجزائر يقولوا لها لوبيه التفصاص. ولا في فلاس يقولوا لها لوبيه التفصاص جو سي بلو. لوبيه التفصيص واقيل في الجزائر نقولوا لها ناس الجي. نموت عليك العميره ديالي تي ادورابل. ميرسي رتيبه ميرسي ما شيري. ما اوسي نحبكم كاملين. تاتا داليدا عسلامه. سلام دوران عسلامه مرحبا اهلا وسهلا. كومون فاتو سافا هاكي مليحه. ليلى زموشي سالو عسلامه مرحبا بك. رانا كملنا. نسيمه تفصاص فوالا تفصيص عندها معنى واحد. صافا نسيمه اونسور العزيزه واش راكي؟ صافا واش راهو حمود لي زونفون؟ هذه غيبه صافا راكو كل بخير. دونك انا درتها الوصفه تركيه ولا غير تجي بنينه. بون هنايا تراك اونتر غيميل ياكلوها مع الروز. دونك يعني كي تروحوا لي ريستو ولا باغ اكزومبل واحد اللي يحب لوبيا هكذا لوبيا التفصاص يسربيو لكم الروز معاها. فوالا دو ري ناتور ما فيه والو. هاي ليك واللحم هما ما يديروش دي غرو مورسو كيما حنا. هما يديروا دي بيتي مورسو كوبي اون دي. دايوغ يتباعوا في لي سوبر مارشي هكذا دي مورسو صغيورين. الحمد لله تو الموند فا بيان. الحمد لله يا ربي. tu embrasses très فور دلال حمود لي زونفون كاملين نسيمه. اللحم هكذا يقطعوه صغيور ويطيبوها لوبيا براتيكمون كيما تاعنا. بون انا على فرميت لها عود تاع الحر. دونك فوالا انا عشاتي راهي طيبه. يسلمك. جات بنينه. لا جات بنينه سورتو كي يديروها كيما حنا. برك حنا نطيبو نقطعو البصل والطوماطي شي توسا. البصل هكذا اون طرونش اي تو. هما نو هما يرحيو كلش. كواكو ميم انا دي فوا نكون مغصوبه اي توسا نديرها هكذا البصل مرحي تو وهذا ما كان يتقلى مع وشنو جيمي بوكو. درت 2 حبات كبار تاع البصل مع اللحم ايتو واللوبيا طابت مع اللحم باسكو اللحم طري خاطر اللوبيا بالخف طيب. بابا يسلم عليك. الله يسلمك رتيبه. سلمي بزاف على ديدي بوزيد. ربي يطول عمره ان شاء الله وربي يحفظه وربي يخلي له صحته
ويخليه لكم بركه ان شاء الله. tu l'embrasses très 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 fort de ma part رتيبه. الله غالب الله غالب. كنت في الجزائر وما كتبش ربي باش نتلاقاو، سي دوماج مي الله غالب. المرض والكوفيد ومرضت وصرا فيا العجب والحمد لله الحمد لله. سي با غراف، ان شاء الله نتلاقاو في الخير. تكون الصحه برك، هذا ما كان الصحه ولهنا سي تو. فوالا دونك هذه هي اللوبيا تاعهم، يا غيان دو سبيسيال. طيب كيما حنايا براتيكمون لي زيبيس بعدا هما ما يديروا والو. الملح والفلفل الكحل انا اللي درت لها هذاك، درت لها شويه، درت لها راس الحانوت تاع لاصوص روج اللي جبتو معايا من الجزائر. دونك وصفه تركيه وجزائريه في نفس الوقت. هذه هي. نقرا كلكو ميساج اي ونخليكم. سلام نزيهه. لوبيا والله ما قريت. سلام نزيهه اون دي اوسي لوبيا. حوريه بن دالي سلام يعطيك الصحه. يسلمك يسلمك بلا مزيه يسلمك. دونك فوالا نتلاقاو ان شاء الله في prochainement peut-être demain. نفيسه كاساسني ميرسي بوكو. الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمكم كاملين. دونك جو في بوستي لي انغريديون تاع غدوه ان شاء الله تاع لو gâteau هذاك تورك à ne pas rater, très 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 bon. Et peut-être que je ferai avec un plat. بالك ندير معاه un plat. On verra bien. On verra bien. الله يسلمكم. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة de rester avec moi. بارك الله فيكم. الله يسلمكم انتوما ويعطيكم الصحه انتوما اللي قعدتوا معايا. بارك الله فيكم. الله يلاقينا ان شاء الله في ساعه الخير. جو فو دي ا دوما ان شاء الله بحول الله ولا كتب ربي. نتلاقاو غدوه ان شاء الله باش نديرو الكرابيه. كرابيه سي غريبيه ترك فارسي بالتفاح والجوز والقرفه. فوالا une recette très facile à réaliser, سهله بزاف وبنينه بزاف. à ne pas rater. soyez au rendez-vous باذن الله. الي نخليكم بخير وعلى خير. نتهلاو في روحكم نتهلاو في مالكم. الله يلاقينا ان شاء الله في ساعه الخير. السلام عليكم. هوشتاكالن. مع السلامه في امان الله.